Hi guys، شلونكم؟ صباح الخير، مرحبا بكم بقناتي مرة ثانية. اليوم هو يوم العرس، عرس مالتي ال cousin ابن خالتي. So تعالوا وياي حتى تشوفون شنو راح نسوي. يعني هاي وين بكندا؟ شوفوا هاي من الشارع فتح لي، صدق واسطة. شكرا عمي. لا ازدحامات هنا مأساة. نص ساعة. والله كان فد نص ساعة، هي من هناك اللفة مثل ما تشوفون، بس فتح لنا والله واسطة. عشت ايدك. طبعا فاتك لان انت موجودة ولا كان. شو اسمها هالمنطقة هسه احنا؟ دورة. هنا. دورة. احنا بالدورة، رايحين القاعة مال العرس، هسه متجهين لهناك، اريد اوصل من وقت. بس شنو الازدحامات، دمار هنا. هاي مجمع نخيل بغداد يسمونه. ايه، منا. هاي. نعم، وصلت للغرفة مال التبديل. طبعا ما حد وصل لحد هسه بس اني، بس اريد اشوف لكم التجهيزات مال القاعة مال العرس. تعالوا وياي. بعدهم طبعا ما خلصوا، بس اريد اشوف لكم منه. هاي القعدة البرانية. اليوم الجو يجنن، كلش حلو الجو. هاي كلها، بس ما ادري يعني والله حيلحقون، عندهم هواية شغل. هسه الساعة ايش قد؟ هسه بال11، هسه بال11، العرس بال7، يعني ان شاء الله يخلصون من ذاك الوقت. كلش حلو المكان. طبعا اريد اشوف لكم القاعة جوا. كلش متحمسة لليوم، يعني حيل حيل متحمسة. بس دا انتظر البقية يجون. الكل طبعا متأخر وحاير بأشياءه. So بس اريد اصور لكم القاعة من جوا شلون شكلها. تعالوا وياي. Okay يلا. طبعا ما ادري اذا مبين، ظلم كلش هنا. حلو الديكور، كلش حلو. طبعا اكيد الورد حقيقي. Hi guys، so اجى الكوافير اللي حيسوي لنا شعرنا وحيسوي شعر العروس هم. طبعا عنده صالون هنا ببغداد. شنو اسم صالونه؟ سوابيل. وين منطقة؟ شارع نادي الصيد بالمنصور. طبعا يجنن شغله. هسه دخلني على الانستغرام مالته وما شاء الله يعني شغله ابداع. هو اللي راح يسوي لي شعري. بس هو دا يقول لي انه اني style ي راح يرهم لي شغله اوروبية، يعني ممكن حسوي مثل ال bun. ايه، مثل ال bun. مثل ال bun. عالي شوي وبنزل خصل من قدام، بيطلع كثير حلو، مهضوم عليك. Okay ان شاء الله، ممتاز. متحمسة والله اشوف شغلك اليوم. ان شاء الله حبيبي. يلا. طول الحفلة. امسك الشعر. انسوا اني هاي يعني بس ما خلصت، بس راح يظل هذا المنظر الى بين ما احط مكياج واخلص مكياجي. سويت بابيونه، ما ادري اذا مبينة. وهسه العروس تسوي شعرها. العروسة دا تسوي شعرها هسه، وجوي فرقة المصورين. نشوف القاعة والله خلصت لا شنو وضعها. اريد اشوف العروس. اجى دا يسوي لها مكياج. لا حلو المنظر هيجي هسه تشوفين. القاعة. هسه خلصت المكياج مال ماما وهي خلصت شعرها، بس بقى اسوي مكياجي وخلاص. بس دا انتظر، يمكن اسوي على اخر ساعة. هلا بال cousin، بالعريس. عمر الصدم. باوع عليها منه، okay حلوه، قربي عليه، احضنها، ابكي. لا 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 لا، طيب هلالو يا حظي. حتى من ذاك الكتف. غبط راسك. عاشت ايدك بلال على ال look الخيال ال unique، والله كلش different، يجنن. thank you so much. وال makeup اني سويته كالعاده، اني اسوي my own makeup، كلش حلو. يسلموا. هذا ال final look مالتي. شوف ايش قد حلوة هذه، يا الله الجميلة، تخبل تخبل. شوف ايش سوت، خل اشوف لكم لحظة. شوف رسمتني ايش قد حلو. لك انت تخبلين، انت الحلوة، انت الحلوة. تعالي شوفيهم فستانك، تعالي اوقفي هنا، تعالي اوقفي هنا. لا لا، اوقفي بعد بعد، بس دير بالك، دير بالك، شوفي دكة، دير بالك شوي، صعدي، ارجعي ارجعي. ايه لك، شنو هالجمال، تخبلين. فري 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 لهم، الله تخبلين، كلش حلوة. Watching you stand, I die every minute for you. هديني ربي. ال couples يشاركون العرسان، stage مفتوح. راح يسوون shopping من الدبكة اللبنانية. عصا نفسهم. كل السفين مثل النجم والنسمة، دلع جمال فكرت الشوف شراع، انت وتروح عليك رغم هجرك عمر وفاء، مدت ايديك قلبي ما صبر بلايام طيبته، واذكر حبيب ودور حاجة مخصر. أنا برا، العرسان راح يقصون الكيكة، هيانهم هنا، بس أعتقد أكو عرض قبل ما يقصون الكيكة. لحم، بورق لحم، همبرجر لحم، قص لحم. طبعا كلش مشتهية القص. الشيخ. انا عاطل منفس، انتو بس اسمي حبك، انتو بس ادري جمال اسهر على قلبي بدي عايد عيونك ما فيها يا ولا ما الهسه كل ما انا محتار، اليوم محتار اعيش. كل الناس. ولك انا مش بس بحبها، مغروم بموت عليها، حلو مشتاق للمسة ايديكي، كتر الجمال بيخوفني عليكي كتر. يلا اللي بيحب العرسين سمعونا صافي لفة. لا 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 لا، شعري. شديت قد غلط. يعني شعري كان مشدود 12 ساعة، 12 ساعة، لأن أنا أول وحدة سووا لي شعري. لا لا لا، متت متت، يعني كلش تعبنا اليوم. إن شاء الله استمتعتوا بهذا الفيديو. أريد أروح أغسل وجهي وأنام. I love you guys so much، وإن شاء الله أشوفكم بفيديو جديد عن قريب يا رب. bye bye.